صباح الخير أحبائي وأعزائي، مع قناتكم قناة الملكة والأمير، القناة التي تعشق كل مشتركيها ومحبيها. سلام الرب يكون معكم، آمين. النهاردة عندنا حاجات رائعة جدا جدا جدا. هنتكلم عن الشخص الجاني المتسبب في حادث مينا عبد السيد، ومين اللي حرق جثته، وهنتكلم رد فعل الأنبا موسى. وكمان عندنا موضوع تاني رائع، رد يا محمد انت ومينا بألم، وكريستينا ورؤوف على حادث الأخ مينا عبد السيد. والحكم صدر بالحبس 5 سنوات ضد ماركو جرجس والبابا تودروس بيرقب، وعاجل حريق بكنيسة في الإسكندرية. أحداث رائعة، ياريت نسمع الأخبار. أخبار هامة جدا، أخبار فيها إثارة، أخبار جميلة جدا. أول خبر، شاهد ما كتبه نيافة الأنبا موسى عندما علم بما حدث لمينا عبد السيد. هنشوف ايه. لما عرف الأنبا موسى أسقف الشباب بمقتل مينا عبد السيد، كتب عبر حسابه الشخصي وتفاعل على موقع التواصل الاجتماعي تويتر. بيقول ايه بقى: علمت الآن بخبر نياحة الابن العزيز مينا عبد السيد، والذي شهد له جميع الناس والأساتذة بأنه على خلق ودائم الابتسامة لكل من يتعامل معه. بيقول سيدنا الأنبا موسى: نعرف أن أسرته متدينة ومتطلعة إلى السماء والخلود عند الرب، ونثق أن مينا الآن في فردوس النعيم مع الملائكة والقديسين، ونحن في انتظار نتائج التحقيقات. الرب يعزينا جميعا. بيقولوا في جانب آخر، كشف بيشوي عبد السيد شقيق مينا عبد السيد الذي تم العثور عليه مقتولا تفاصيل هامة وجديدة، قائلا إن شقيقه تم اختفائه منذ يوم الاثنين الموافق 24 يناير، وجاء اتصال منه وقال أنه متواجد في محطة بنزين، وبعد توجههم لمكان لم يجدوه وقالوا لهم العاملين بمحطة البنزين إنه غادر المكان الساعة 7، وعند تبرير الكاميرات تبين إن كلامهم صحيح. وأضاف بشوي قائلا: ذهب مينا إلى العمل الخاص به حتى يصفي أوراق شغله، ومن وقتها لم يعود، فذهبنا إلى القسم وحررنا محضر باختفائه، وتلقينا اتصالا من أحد المسؤولين في القسم وقالوا لنا إنهم وجدوا خط الهاتف بتاع مينا. وبعد مرور كذا يوم سمعنا خبر بالعثور على شاب في بلاعة، ووقتها لم يخطر ببالي إنه أخويا. وبيقول اتصلوا بينا تاني، قالوا إنهم عثروا عليه، فرحنا جدا، ولما رحنا قالوا لنا الباقي بحياتكم. ولما شفنا وشفت شقيقي ما قدرتش أتعرف عليه لأن منظره كان صعب جدا جدا، وشقيقي لم يأذي أحد حتى يحدث له ذلك، والآن الأجهزة الأمنية بتقوم بالبحث عن الجنان الحقيقة. لكن الخبر الجميل واللي بيسعد إن الأنبا موسى بيقول إن أخونا مينا ده أصبح في وسط الملائكة والقديسين، ودي شهادة جميلة جدا جدا. رد يا محمد انت ومينا وكريستينا رؤوف. نشوف بيقول ايه. بيقول هو ايه اللي حصل لينا؟ رد يا محمد انت ومينا، ولا ردي انت يا كريستينا؟ يا ريت حد يجاوب على السؤال، فين المحبة وفين السلام؟ ولا هو اي كلام في اي كلام، ولا في الحين دايما نقول تمام في اي مناسبة وندوة او احتفال؟ كفاية ملعون ابو الفتنة اللي ناوية تخرب بيتنا. تعالوا ندور على محبتنا اللي هتفضل دايما اقوى من الجبال. اوعوا تخلوا حد ابدا يفرقنا، ولا تخلوا بحور الفتنة تغرقنا، ولا تخلوا نارها ابدا تحرقنا. سفينة المحبة مش راح تغرق محال. خلينا دايما واخدين القرار اننا واحد لغاية اخر المشوار. اما اللي بيفتكر يمس مصر بنار هيشوف اللي ما شافه في الخيال.
احنا ولاد الجامع والدير، احنا ولاد ميدان التحرير، احنا اللي بينا كبير وكتير، احنا اولاد مصر ام الدنيا يا اندال، احنا اللي كان دمنا نازف، اللي مهمناش. ايها ناسف صوت انتصارنا كان عازف في اكتوبر التاريخ، اتكلم ونطق قال بلدنا دي نجاتنا وطقنا، حبها بيجري في عروقنا، هي تحت وربنا فوقنا، دي مصر ام الدنيا العالي العالي. وقت الشدة واي تجارب قدام اي حياة وعقارب عن بلدي هفضل احارب، دي امي وبداها دمي لو سال، تعيشي يا بلدنا تعيشي زيك في الدنيا، مفيش غيرك انت يا امي، ماليش في بعادك، انا هفضل دايما رحال. ده كلمات الاخت كريستينا رؤوف. طيب الخبر الثاني، الحكم صدر بالحبس لمدة 5 سنوات ضد ماركو جرجس، والبابا يتدخل، او البابا عمل ايه هنعرف، البابا كان ايجابي ولا سلبي، كل ده هنعرف. بيقول لك ايه المقال، قضت المحكمة الاقتصادية بمحافظة القاهرة دائرة الجنح في القاهرة رقم 121 سنة 2022 جنح مالية المقيدة برقم 69 لسنة 2022 ضد ماركو جرجس صليب شحاتة بالحبس 5 سنوات مع الشغل والنفاذ ومصادرة هاتفه وإلزامه بالمصاريف الجنائية. الحكم جاء على خلفية ما أسند إليه من تهم هو استغلال الدين في الترويج لأفكار متطرفة، ازدراء الدين الإسلامي، التعدي على قيم الأسرة المصرية، وفي المقابل برأته المحكمة من تهمة إنشاء واستخدام حساب على موقع التواصل الاجتماعي بهدف ارتكاب تلك الجرائم. وجاء في قرار الإحالة أنه في الفترة من ديسمبر 2020 حتى يوليو 2021 قام المتهم بازدراء الأديان، استغل الدين لترويج أفكار متطرفة، واتخذ من نصوص القرآن الكريم ومبادئ وأحكام الشريعة الإسلامية منطلقا للترويج بالتحاور عبر شبكة المعلومات الدولية على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك مع عدة حسابات بغير تمييز، حول أفكار تقوم بالتطاول على الذات الإلهية وسب الرسول بقصد إثارة الفتنة وتحقير الدين الإسلامي ومعتنقيه والإضرار بالوحدة الوطنية، التعدي على أحد الأديان التي تؤدي شعائرها علنا، وذلك بتعديه على الدين الإسلامي بالكتابة والصور باستخدام حساب فيسبوك في إرسال عبارات وصور جنسية لحسابات بغير تمييز للتطاول على الذات الإلهية، الاعتداء على المبادئ والقيم الأسرية للمجتمع بإرسال الصور والعبارات لحسابات أخرى، بما في ذلك التعدي على قيم ومبادئ المجتمع القائمة على تقديس الأديان والشعائر السماوية، إنشاء واستخدام حساب خاص على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك بشبكة المعلومات الدولية لارتكاب تلك الجرائم التي ذكرت سابقا، وهذا نقلا عن القاهرة 24. عاجل جدا، حريق بكنيسة الدير في الإسكندرية. تمكنت قوات الحماية المدنية بالإسكندرية يوم الثلاثاء من السيطرة على حريق اندلع في كنيسة الدير بمنطقة اللبان لحي الجمرك. تعود الواقعة عندما ورد بلاغ باندلاع حريقة بكنيسة الدير باللبان التابعة لحي الجمرك بالإسكندرية دون أي إصابات. وكلف اللواء حسام الشيخ رئيس حي الجمرك الإدارات المعنية بالحي بالانتقال للموقع ومتابعة تداعيات الحريق، وأضاف البيان الصادر اليوم إنه اتضح اندلاع الحريق وتم السيطرة عليه من قبل قوات الحماية المدنية، جاء ذلك بوجود قوات قسم شرطة اللبان. وأشار البيان الصادر عن الحي إلى أن الحريق الذي اندلع بكنيسة الدير باللبان بسبب ماس كهربائي، وهذا هو المعتاد دائما بقول أنه سبب ماس كهربائي، وذلك نقلا عن البوابة نيوز. رحم الله مصر، رحم الله كل الشعب المصري، رحم الله المصريين، رحم الله بخصوصا الأقباط المسيحيين الذين يذلون من قبل سفلاء، من قبل جهلاء. رحم الله وحفظ مصر وحفظ جميع المسيحيين أكثر من 2000 عام، وجعل الحب
وعدم وجود فتنة طائفية، وجعل الوحدة الوطنية موجودة بين رعاية البابا تودروس الثاني بابا بطريرك الكرازة المرقسية ورئيسنا المحبوب عبد الفتاح السيسي. يا رب يا رب ابعد عننا كل شر، وابعد عننا كل نجاسة وكل فكر شرير، باسمك أيها القدوس ملك الملوك ورب الأرباب. أرجوك يا رب خليك معانا يا ربي، واجعل يا رب هذه القناة قناة مؤثرة في وجه وحق كل المشتركين، واللي عنده أي شكوى أو أي حاجة يقدر يقولها وأنا أنشرها بصفتي صحفي. ودايما يا رب تكون أخباري يعني تكون ملائمة ليكم، وبتكون حد عنده أي اقتراح، عنده أي حاجة، أنا منتظر تعليقاتكم ولايكاتكم في قناة الملكة والأمير، القناة التي تعشق تراب مشتركيها. شكرا لكل التعليقات الجميلة، أنا ما تلقتش أي تعليق سلبي حتى الآن، كلها تعليقات، وحتى لو في تعليقات سلبية بنشرها، ما يعني بجعلها دايما موجودة عشان كل واحد يعرف ايه هي الحقيقة وحقيقة قناة الملكة والأمير، وعذرا إن كان وجود أي أخطاء في أي كلام بقوله. شكرا ليكم ولمحبتكم، ويا رب دايما تكونوا سعداء ودايما تكونوا بخير. سلام الرب يكون معكم، آمين.